هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ رمضان كريم على الجميع ان شاء الله. اليوم رمضان اليوم الثاني، وهذا كان فطورنا اليوم. هذا هنا سويت تبسي مال، مو تبسي يعني، دجاج شويته ويا قرنابيط وبوتيته وجزر، تبلته وشويته. وهاي هنا رقي وتمر، وهاي هنا سويت حلاوة، هاي تمر هم ثاني وزلاطة، وهاي هنا محلبي بالبرتقال وروبة ولبن وعصير. سويت يعني فطور هم بسيط، ويعني من راح اسوي فطور صحي الي، لان كنت قبل رمضان بشهرين ملتزمة بنظام صحي وكسرته صار لي فترة، وهسه برمضان راح ارجع، يعني ارجع التزم، وفطور ان شاء الله كله صحي والسحور، لان شوية صعدت وزن واريد من العيد يعني شوية وزني يصير مرتب. وهذا كان الفيديو بنات لليوم.